في مرات كثيرة نحن بنتخطى في اختيارات قدامنا، لكن نحن دائما يا جماعة في أي اختيار من الاختيارات اللي احنا بنتخطى فيها لازم ان احنا يكون اختيارنا لنفسنا في المقام الاول، او نخت مصلحة نفسنا في المقام الاول، لانه نفسك دي ليك عليها حق. فما تظلم نفسك بأي اختيار ينكر عليك حقوقك ويقلل من استحقاقك لنفسك ويقلل من قيمتك لنفسك، لانه هي ما تستحق انك انت يعني تختها في اختيار يعني ما يكون مريح لك او ما يكون موفق لك. فدايما يا جماعه في المقام الاول في اختياراتكم اختاروا نفسكم ثم نفسكم ثم نفسكم، بعد ذاك كل حاجه تجي بعد ذاك ما مشكله، لكن المهم في النهايه يعني اختيارنا لنفسنا قاعد يكون بننصف فيه نفسنا كثير، لان احنا نستحق يا جماعه، و ان شاء الله موفقين دائما.